ابني بيتعب بسرعة وكأنه طاقته بتستهلك بسرعة كبيرة. لازم تعرفي إنه ضعف الوظائف التنفيذية عند ال ADHDers مثل إدارة الوقت والتخطيط والتذكر بتترك دماغه مستنفذ وما قادر يحط الجهد اللي مطلوب منه. حتى تقدري تساعديه بدك تجربي تلاقي طرق لتعيدي شحن هيدي الطاقة وانت عم بتدرسيه، مثل انه يقوم يحرك، يمشي، يشرب عصير، ياكل مكسرات. بدك تتعلمي استراتيجيات حتى تساعديه يرجع يقدر يركز. فيك تتعلمي هالاستراتيجيات بالدورة اللي رح تنطلق ب 8 نوفمبر لإلكن، خطوات عملية لدعم الانتباه والتركيز وبالتالي تحسين الأداء الأكاديمي. اسألي عنها، بس خبريني شو هي أكتر شيء بتعمليه بخليه يشحن طاقة ابنك؟